حلو ان اسمك يكون مذكور في التاريخ والناس تتكلم عنه، واسمك يتذكر حتى بعد وفاتك. بس يا ترى بيتذكر ليه؟ هل بيتذكر بالحلو ولا الوحش؟ بص يا صديقي، لو انت عايز اسمك فعلا يتذكر في التاريخ، حاول انك تقدم حاجه تفيد الناس، مش انك تكون مذكور على انك سفاح او قاتل او شخص فاسد. بص، بلاش تكون صفات وحشه في تاريخك وخليك زي انس بطل قصتك. اهلا بكم في فيديو جديد من قناه على الهامش. معاكم محمد ابراهيم، مقدم محتوى قصي، والنهارده هنكمل روايه ما وراء الماضي الملعون بارت 7 للمؤلف والكاتب كريم ابراهيم بن رضوان. ويا ريت ترجع تشوف الاجزاء اللي فاتت عشان تفهم احداث قصتنا ماشيه ازاي، وهنخش بالانترو ونكمل قصتنا. قلنا في الفيديو اللي فات ان بعد الاحتفال من الذكرى العاشرة لوفاة انس، سلمى لقت صندوق قديم في المخزن بتاع المنظمة، وكان جواه رسائل واوراق قديمة كتبها انس في سنينه الاخيرة. كتبها لاشخاص ما كانش قادر انه يواجههم شخصيا، وحاجات تانية زي ما تقول كده تأملات افكار. كان احد الرسائل مكتوب فيها: سلمى، كنت انت النور اللي ما كنتش عارف ان انا محتاج، كنت الشخص اللي وراني احسن جانب من نفسي لما كنت مفكر ان انا فقط. كنت عايز اشكرك مش بس عشان سامحتيني، بس عشان ايمانك بيا خلاني اكون اقوى من ان الماضي بتاعي اثر عليا. لو كنت بتقرأي الرسائل دي فيبقى انا فرجت الحياه، بس رحلتك لسه مستمره. اوعي توقفي ابدا عن الرضا، العالم محتاج للناس اللي زيك عشان ينور لهم الطريق. مع كل التقدير، انس. قررت سلمى انها تخلي الرساله ديت مصدر الهام للاخرين. جمعت كل اللي سابه انس في كتاب جديد بعنوان رسائل من الظلام، بيعكس رحلته الداخليه وتاملاته العميقه عن التغيير والمسامحه. لما الكتاب انتشر اكتسب شهره كبيره من القراء. الكتاب مش بس بيحكي قصه راجل اتغلب عن ماضيه، بل عشان ادى صوت لكل شخص حس بالذنب او الضياع. ليلى بعد سنين من الشغل في المنظمه اصبحت قائده بارزه في المجتمع. قررت انها تزور البلد اللي بدأ فيها الحكايه وتحط ورده عند تمثال انس. وقفت قدام التمثال وقالت بصوت خافت: شكرا لانك كنت النور الاول في حياتي، ووعد مني ان اكمل الطريق من بعدك. بعد مرور الوقت بقى ارث انس جزء لا يتجزأ من البلد، وتم تغيير اسم المنظمه لنور الامل تكريما لرحلته. وبقت قصه انس بتتحكي في كل بيت، مش بس قصه راجل عرف انه يتغلب عن ماضيه، بس درس يعلمهم ان النور والظلام جزء من رحلتنا كبشر، وان التغيير ممكن دايما يبقى في النهايه. ما كانش انس شخص عاش ومات وخلاص، بل كان ارث حي لكل من يؤمن حتى في اسوأ الظروف ممكن ان احنا نصنع النور. بعد نجاح كتاب رسائل من الظلام، بدأت منظمة نور الامل برنامج جديد بعنوان قصتك تستحق ان تروى. دعا البرنامج ناس من جميع انحاء البلاد للمشاركة في التغلب عن الصعاب والمضي قدما. كانت القصص مدهشة مليانة بالامل والقوة والالهام. كان البرنامج بيجمع ناس من جميع الاعمار والخلفيات، مما اظهر ان التغيير لا يقتصر على الافراد بس ممكن يكون حركة شاملة. في يوم من الايام سلمى كانت قاعدة بتدبر جلسة حوارية تم في مقر المنظمة. دخل راجل كبير في السن الى القاعه، وشكله كان مألوف لسلمى، بس ما كانتش عارفه تميز هو مين بالظبط. بعد انتهاء الجلسه قرب منها وقال: انا خالد، كنت زميل والدك في الشغل. سلمى اتصدمت بس عرفت انها تسيطر على انها ما تبقاش متوتره قدام. قال: خالد، كنت عايز اشوفك عشان ما كنتش عارف افضل ساكت. كنت عارف افعال والدك وعارف ان هو سبب لضرر كتير من الناس، بس انا ما وقفتوش. بس لما سمعت عن انس واللي عمله عرفت اني كنت جزء من المشكله. سالته سلمى: وليه جيت دلوقتي؟ قال لها: عشان عايز اساعدك، عايز اكون جزء اللي بدأوا انس. وافقت سلمى على ضمه للفريق. بدأ خالد بمساعدة المنظمة باستخدام خبرته وشبكة علاقاته، مما أدى لتوسع المشروع بمستوى أكبر بكتير مما كانوا متخيلين، وبقى إرث عالمي فعلا. بعد سنين بدأت منظمة حركة نور الأمل تبقى حركة دولية، وعمل مؤتمرات حول العالم. بدأت مبادرات مشتركة أخرى لنشر رسالة أنس. في إحدى المؤتمرات الأخرى قالت سلمى في خطاب: قصة أنس بدأت في زقاق مظلم، بس دلوقتي بتنور العالم كله. إذا كان إنسان واحد يقدر يبدأ التغيير ده، فتخيلوا إيه اللي نقدر نعمله مع بعض. وتحولت قصة أنس من مجرد ذكرى لإرث حي، وبقت دروسه مصدر إلهام للأجيال القادمة. وفي مكتبة صغيرة كده في البلدة اللي بدأ فيها الحكاية، قعد طفل صغير يقرأ كتاب ما بعد الظلام، ولما خلص رفع راسه وسأل أمه: هو أنس ده كان حقيقي؟ ضحكت الأم وقالت: كان أكتر من حقيقي، كان مثال على إن النور ممكن يطلع من أعماق الظلمات. مشى الطفل من المكتبة وهو كان جواه بذرة أمل، وعينيه مليانة بحلم إنه يسيب أثر في العالم زي ما عمل أنس بالظبط. مرت 50 سنة على وفاة أنس، لكن قصته لسه مصدر إلهام لكتير من الناس. كتاب اللي هو ما بعد الظلام أصبح رمز عالمي واتدرس في الجامعات والمدارس، مصدر للتحفيز على الإصلاح الذاتي، مصدر للتغير الداخلي.
بس والعالم كله كان بيحتفل بإرث أنس، بدأت سلسلة جرائم تحصل تاني في البلدة اللي بدأت منها الحكاية. القاتل اللي أطلقت عليه الصحافة السفاح القارئ كان بيسيب وراه صفح من كتاب أنس اللي كان اسمه ما بعد الظلام. في كل مسرح جريمة أول جريمة كانت في نفس المكان اللي حصلت فيه حادثة أنس. وجدت جثة مع رسالة مكتوبة على ظهر إحدى صفحات الكتاب، وكان محتوى الرسالة دي: الظلام ليس معلما بل مصيرا، وأنا هنا لأثبت ذلك. وكان كون وصلنا لنهايه فيديو النهارده. الفيديو عجبك ما تنساش تنزل تقول لي ايه رايك تحت في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه. ان شاء الله اخر بارت معانا هيبقى البارت الجاي، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام. القاتل اللي اطلقت عليه السفاحه القارئ اللي اطلقت عليه يا عم قدر الله ما فعل. سوري.